5. ايه 5. اكو محطات يقولون ما ننطي، طبعا هذا الحكي كله كذب. صارت مرة بمحطة صار شغب وما انطوهم اهل الدبات، فهاي السالفة ما بيها. بس اريد محقان. تعال. البنزين هذا وردي مال الكربلة، كل شي وردي حلو. الأصرف إلك تخلي 5 عادي و5 محسن، هنا راح تشوف المحرك مستقر، على مود شوية هم تكلف على نفسك، ويعني ما يصير عندك.